أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله.
ما شاء الله ما شاء الله. لا يوم يقوم الروح شرع سبحان الله. سبحان الله. ذلك اليوم الحق. فمن شاء اتخذ إلى
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. ما شاء الله، سبحان الله.